السلام عليكم مشاهدينا. اليوم جبت لكم الطبق ديال الفيسا. نبداو على بركه الله بالطريقه ديال التقديم. الطريقه ديال التحضير: ناخذ معلقه ديال البزار، معلقه ونص ديال سكينجبير، كنوجدو الشرموله اللي غنشرملو فيها الدجاج، شويه ديال التحميره، معلقه ديال الخرقوم، غندير المساخن واحد شويه، غنخلي داك الكميه باش نديرها في المرق. عندي هنايا السمن والملحه غادي نضيفهم. اللي ما عندهاش السمن دير كنوره ديال السمن. غنضيف داك الضامه ديال الزعفران، صراحه كتبنن الدجاج. غادي نضيفو الماء باش كنذوبو العطريه. بالنسبه للدجاج انا درت 2 فخيدات دجاج بلدي. اللي ما عنده دجاج بلدي دير الدجاج العادي ولا الكروازي. بالنسبه لي انايا غير 2 الناس اللي غياكلوا درفيسه، هادشي علاش درت 2 فخيدات. بالنسبه للدجاج والمقادير على حسب عدد الافراد اللي غادي يتقدموا لهم الطبق. انا وراجلي يعني ما غاديش تستهلكوا بزاف. غنضيفو قزبر ومعدنوس. من الافضل القزبر ومعدنوس يكونوا جداد باش كيعطيو بنه. انا عندي في كونجيلاتور غنضيفو واحد قياس 3 المعالق. غنشرمل الدجاج ديالي مزيان. اللي غادي دير دجاجه وكانوا عدد الافراد ديالها بزاف تضاعف الكميه، تضاعف المقادير. الرفيسه كتبغي العطريه مزيان. ندخلو داك الشرموله ما بين الجلده واللحم ديال الفخيدات. انا غادي نشرح لكم ايطاب باغ ايطاب بالنسبه للمبتدئات، وغندير حتى كنافه ان شاء الله. تابعوني حتى لاخر الفيديو. انا عندي هنايا 4 ديال البصلات متوسطين. الرفيسه كتبغي البصله مقطعهم على هذا الشكل. كاين اللي كيقطعهم مربعات، انا كنفضل نقطعهم هكا باش كيكونوا باينين واحد شويه. هي اصلا كتذوب، ولكن انا كنفضل البصله تكون باينه واحد شويه، ماشي الا قطعتيها مربعات صغيره كتكون ما بايناش كاع. ممكن نخليوها تشرب العطريه. اللي غادي دير دجاجه دير 6 ديال البصلات متوسطين. غنخليوها تشرب العطريه وغادي نمشي نوجد المسمن. انا هنايا درت 2 سلايف ديال الفورس ونص زلافه ديال الفينو وشويه د الملح. بالنسبه اللي غادي يضاعف المقادير يدير كيلو ديال الفورس وربعة ديال الفينو. على بركه الله غنعجنو المسمن ديالنا. بين العجينه ديال المسمن ما كتكونش مرخيه بزاف وما كتكونش قاصحه بزاف، كتكون ما بين وبين.
اللي عندها الروبو تعجنو بالروبو مزيان داك العجانة ديال الضو كيدلك العجينة مزيانة داك. ومن بعد ما تجمع ليا العجين ديالي جمعته مزيان. العجينة ديال المسمن كتبغي يدليك، هذا علاش غادي نزيد ندلكها واحد شويه باش كتجيني سهله في الخدمه. غنمسح البلون درنا شويه بالزيت ندلكها مزيان مزيان. بالنسبه اللي عندها الوقت تعجنها بكري شويه وتخليها ترتاح ومن بعد تشكلها غادي تجيها ساهله، ما غاديش تدلكها بزاف دغيا غتوجد ليها. انا ما عنديش الوقت، هذا علاش كندير المراحل في دقه واحده. وترفيسه بالحرشه كتجي زوينه، وكتحتاج المرق بزاف ديال الدجاج حيتاش كتشرب. ان شاء الله دابا نديرها معكم. صافي من بعد ما دلكتها مزيان مزيان غادي نبدا نشكلها انا مباشره، لحقاش ما عنديش الوقت. اللي عندها الوقت خلي واحد 5 دقائق وعاد تبدا تشكلها باش تجيها سهله في التشكال. المهم غادي نديروها كويرات صغيورين بزاف. ندهنوا اللاطه ديالنا او الصينيه ولا البلاطو اللي عندك. غادي نشكلهم صغيورين بزاف بحال المشماشات. انا هنا كيبانو كبار شويه في التصوير، كيبانو كبار ما صغار. المهم حتى كنكملوا الكميه كامله كيكونوا صغيورين. علاش كنديروهم صغيورين؟ باش كيجيونا ساهلين في التشكال، ساهلين في الطليق دغيا كيتطلقوا لينا، وكنورقوهم كنضمنوا اننا غنورقوهم مزيان مزيان. هانتوما شوفوا معايا بعد ما خليته يرتاح واحد 4 ساعة هكاك. واللي بغات تخليه كتر راه كيتطلق دغيا. نتوما شوفوا معايا انايا دغيا كيمشي في البلون ديال العمل. نتوما شوفوا الرخامه كتبان. خاصكم ضروري ترقوه. انا غادي نحاول نهزها. غنوريكم الطريقه باش كنهزها انا، باش ملي كنحطها فوق المقله ما كتقطعش ليا. كنديرها في الظهر ديال يدي. نتوما شوفوا باش ما كتقطعش ليا. انا ما عنديش البوطه على هنايا قريبه لسطح العمل، خصني نهز الكاميرا باش نوريكم. هانتوما يلاه معايا. هانتوما شوفوا ملي كتحطيها كتجي سهله ما كتقطعش. صافي كتصايبوها بالجناب. انا عندي المقله سخونه دغيا غادي تنشف. هانتوما شوفوا معايا. عندي هنايا راه مورده، غير ما كتبانش لكم مزيان مع الشعاع ديال الباكو. انا كتبان لي مورده، الورقه مورده، ما خصهاش تحمر بزاف، ما خصهاش تكرمل، بين وبين. حتى كتشد فراسها مزيان. عاوتاني كنضيف الثانيه وهي ماشيه بحال هكا كنديرو.
هانتوما ضفت الثانية. قلت شدت فراسها واحد شويه عاوتاني نقلبوها. غنمشيو نورقو. ضروري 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 ترققو، لحقاش الا رققتو الورقه ديال المسمن كتولي داك الفيسه بنينه دغيا كتشرب، ماشي بحال ما الا كانت الورقه غليظه. الا كانت الورقه غليظه ما كتشربش البلول، ما كتشربوش، كتولي ناشفه من الداخل بحال كتجري لاستيك. اللوغو ديالها ما كيكونش زوين، الفيسه شحال ما شربت مزيان شحال ما كتجي زوينه، وشحال ما رققتي شحال ما كتشرب وشحال ما كتجي زوينه. هذا علاش انا صغرتهم بزاف باش نورقهم مزيان. اما الا درتيهم كبار ما كيتورقوش لك مزيان، كيكونوا فايتين سطح العمل، يعني صافي كيجيوك صعب في الهزه، كيتقطعوا لك. يعني اللهم ديريهم بحال الطريقه هذه قد المشماشه وكتبقاي تورقي وطيبيهم. من بعد ما كنكملو كنحصلوا على هذه النتيجه هذه. هانتوما شوفوا معايا ساهل دغيا كيتفرق ليا. شوفوا معايا تبارك الله الدريج شحال زوين. هذا راه ماشي خضر، راه طايب غير ما بينش مع التصويره. الاولى اللي عندي محمره مزيان، صافي كنغطيوه باش كيبقى سخون وكيبقى رطب باش كيجينا ساهل في التقطاع. صافي نخليوه ونمشيو ندوزو للدجاج ديالنا اللي كنا شرملنا. المهم نتوما زدت معاه واحد كاس، نص كاس، يعني تقريبا واحد 4 المعالق ديال الزيت. زيت جوج معالق ديال الزيت روميه وجوج معالق ديال الزيت بلديه. كنقلي الدجاج هنايا مزيان. غنضيفو داك راس الحانوت اللي بقى ليا وداك الثومه كركوبه عندي غسلتها ديال الثومه صغيره. غنزيدو الماء. بالنسبه للماء هنايا غادي نحاولوا ما امكن نعمرو مزيان، نديرو الماء الكافي باش ملي كيطيب ما كنبقاوش نزيدو الماء ملي فهمتيني، باش ما كيبسالش. حقاش شحال ما زدتي الماء في وسط الطياب كيبسال. وإلا بغيتي الا نشفت لك وبغيتي تزيدي الماء زيديه سخون. المهم انا كندير لاصوص اللي البلول اللي غادي يكفيني. بالنسبه للحلوه انا ما عنديش محل الحلبه، نتوما شوفوا شحال دايره، حقاش هاد الحلبه مره وبلديه. غسلتها ورطبتها لمده 10 دقائق باش كتحيد داك المراره ديالها. ملي غادي طيب لينا الكوكوط غطيب لينا، غادي نشدو المرق ديال الدجاج غادي نطيبو به. غنهزو المرق وغنطيبو به الحلبه. نتوما شوفوا معايا الا رطبتو الا رطبتو الحلبه دغيا غادي طيب ليكم. وهي صراحه ما الطريقه الانسب هي انكم طيبوها مباشره. كاين اللي كيغليها وكيخوي داك الماء د المروريه ديالها، ولكن لا، خاصنا نطيبو بطريقه صحيحه. انا ما عنديش معها، هي ما صالحاش للنساء الحوامل. يعني النساء الحوامل كيتفرجوا فينا ما يديروش المساخن وما يديروش الحلبه. هنا دغيا غادي طيب لينا حقاش عندي مرطب. ونفس الشيء بالنسبه للعدس ما غاديش نضيف الكوكوط. العدس غسلته انا ونقيته، عندي نص زلافه ديال العدس. غادي نطيبو بوحدو بالمرق ديال الدجاج، حقاش انايا بغيت البصله تكون باينه والعدس تكون باينه والحلوه تكون باينه. كنفضل ان ما يكونش داكشي مخلط في الحطان كيجي باين مخلط.
كنبغي البصله تكون باينه شويه. كاين اللي كيعصر البصله ويزوق بها من الفوق، كيخلط كلشي ويزوق حتى هي كتجي زوينه. غادي نضيفو شويه د الملحه بالنسبه الحلبة. كنت ضفتها واحد شويه، راه كانت مع منين رطبت الحلبة درت مباشره وراها ما باتش التصوير. وحتى بالنسبه للعدس كانت الملحه في الزلافه وما بانش في التصوير. هنايا غادي نضيفو الماء ديال المرق ديال الدجاج في داك العدس، وغادي نضيف الماء لحقاش العدس كيبغي الطياب، كيبغي الماء. عندي الماء انا هنا سخون، ما كنديرش العدس، ما كنديرش الماء بارد. صافي من بعد ما غادي طيبوا لنا هاد المرقه، غنمشي نوجد الطريقه ديال التزيين. الكنافه، غندير الكنافه انا تطفى ليا التليفون، كنت كنوجد العجين ديالها. المهم انا نوريكم الطريقه كيفاش كطيب بعدا، وندوي لكم على العجين ديالها. هانتوما هنايا كديروها في مقلاة غير لاصقه طيفان، هنا غير كتشد في راسها، ما كنخليوهاش تقرمل. الا تقرملت كتهرس. هانتوما شوفوا دغيا كتهز. وكنديروها في واحد الطبيطيل، كنغطيوها بشي زويف يكون نقي باش كتبقى رطبه. هانتوما شوفوا معايا، نغطيوها وكنرجعو نفس القضيه بنفس الطريقه. كنديروها في شي ميكا ولا بوشط حلواني وكنثقبوه بشبره. ما نديروش تقبه كبيره باش ما كتخرجش لينا العجين بزاف، لحقاش غادي تجي غليظه وتجي خايبه. خاص ضروري تكون رقيقه. وداك الاطراف اللي كيكونوا عندنا غلاظ في المقله نحيدوهم، ملي يكونوا كصايبوا الكنافه نحيدوهم. هانتوما غير كتشد في راسها، شوفوا كيرطبوا ما شاء الله. غير كتشد في راسها كنحيدوها، ما كنخليوهاش تحمر. نقول لكم بعدا الطريقه كيفاش استعملتها. انا ما كنت كيجيب لي الله كنت كتصور والتليفون تصطفى ليا. كنت درت انايا 3 ديال المعالق ديال الفورس، معلقه ديال النشا ومعلقه ديال الزيت، خلطتهم مزيان مزيان بواحد نص كاس ديال الماء حتى ولاو بحال القوام ديال العجين ديال الكيك. صفيتهم في واحد الصفايه باش ما كيبقاوش داك الجزيئات ديال الدقيق، باش ما كتحببش لينا في المقله. انا هنا في المقله هنايا حيتاش تسالى لي العجين في الميكا، هذا علاش ولاو داك النقيطات بحال هكاك. غادي نحيدوهم. المهم وكنديروا داك الساعات في بوشط الحلواني وكنخدموا بحال ما هكا. راه كتستقل اي واحد، اي واحد جربها في المره الاولى كتستقليه. وداك الزوائد هانتوما بحال هكا يتحيدوا، لحقاش انايا الميكا صافي ملي كيقرب يتسالى كيولي كيدير داك لي شيت. ملي نكونوا كنصايبوا الكنافه نحيدوا داك الزوائد الغلاظ، نديروا غير الحبيبات اللي رقاق. هنا كنبداو نشكلوا الكنافه ديالنا. واللي بغى تضاعف الكميه بالنسبه للكنافه دير 6 ديال المعالق ديال الدقيق، ودير 2 معالق ديال النشا ومعلقه ديال الزيت، وتخلط ودير نفس الطريقه، تصفيهم وديرهم في بوشط حلواني ولا ميكا ودير نفس الطريقه. انا هنا غادي يجيوني شي 5 ديال العشيشات.
اللي عندها مول تستعمل مول، تحط شي في وسط مول باش كيجيو طالعين. كنكون ديجا دهنت اللاطه ديالي بالزيت. كناخدو غير داك الخيوط اللي رقاق وزوينين، كناخدوش داك الغلاض اللي ضايعين لينا نحيدوهم. كاين اللي كيدير عشه كبيره ويعمرها بالبيض ديال السمان وكيدير عليها المكسرات. انا ندير هادو صغيورين، ندير فيهم التمر وشويه المكسرات، يعني بريستيج على حسب كل واحد شنو متوفر ليه في الدار. اما هاد البريستيج المتواضع اي وحده تقدر ديرو في الدار وساهل ان شاء الله. دابا نبارطاجي معكم الكنافه. كانت كتصدق ليا هائله، كنت كنديرها قبل ما نتزوج، كانت كتعجبنا، كندوزو نشربو بها اتاي، كتجي بنينه. كنبغي نشكرهم كلشي. المهم انا هاد المقادير هادو خرجوا ليا شي 5 ديال الكنافات تقريبا، 5 الكنافات صغيورين. صافي من بعد كنقطعوا داك الرفيسه ديالنا. انايا الفيديو ديال تقطيع الرفيسه تمسح ليا. المهم داك التقطيع اللي غنقول لكم عليه كيكون صغيور شويه على حسب القيمه، باش على حسب الضغينه ديال كلشي، على الوليدات صغار ولا كلشي باش كتجي هي هذيك. داك الكبيره كتجي خايبه. داك التقطاع خصو يكون صغير على حسب اليد، كيجي زويون. ندهنوا هاد العشيشات ديالنا بالزيت. هي نورمالمون خصنا يدهنوا بالزبده، ولكن انا توفر لي الزيت. المهم غادي ندهنوهم بالزيت، غادي يجيو مقرمشين دغيا غيتحمروا. غنجمعوهم بيدينا هكا العشيشات، ماشي مشكل الا بقاو داك الزوائد في الجناب، لحقاش اصلا ملي كتدخلي الفران كتجمع، كتقرمش وكتجمع. انا الصراحه غير كطيب بحال هكا كيعجبني داك القرمشه ديالها. كندير لها شويه د العسل وكناكلها. المهم كنقدموهم ملي كيطيبوا كيتحمروا تحمر خفيف. وبالنسبه للفيسان ملي كنبغيو نسقيوها، قبل ما كنحطوا العدس ولا الحلبه ولا الزواق كله، كنسقيو داك الرفيسه مزيان، كنسقيوها مزيان، كنبقاو نحركو نسقيوها مزيان باش كتجي مشربه. وعاد كنحطوا داك العدس. المهم داكشي اللي صايبنا كله كنحطوه، والزواق على حسب كل واحد باش كتجي مشربه. ماشي نحطو كلشي وعاد نبداو كنسقيو، ما كتشربش من قلنا ما كتشربش الوسط. وبصحه والراحه. وإلا عجبكم الفيديو تابوناو عندي ومرحبا بكم وبارطاجيو. شكرا على المشاهده.